بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أهلا وسهلا بكم في الدرس العاشر من دروس لغة HTML ضمن سلسلة صمم موقعك بنفسك. في هذا الدرس سوف نتعلم بإذن الله القوائم. طبعا القوائم في لغة HTML تنقسم إلى ثلاث أقسام. أول شيء القوائم غير المرتبة، وثاني شيء القوائم المرتبة، والأخير قوائم التفاصيل. نبدأ الآن ونشوفها على الكود. نشغل برنامج المفكرة زي ما تعودنا في الدروس الماضية، ونبدأ نكتب الوسم HTML من اليمين لليسار \HTML، وزي ما قلنا دائما أي وسم نبدأ نقفل على طول عشان ما ننسى. بعد كذا الهيد \head، داخل الهيد راح نحط وسم التايتل \title. طبعا زي ما قلنا وسم التايتل هو وسم العنوان. بعد كذا ننزل إلى البادي ونغلق وسم البادي. داخل البادي راح نبدأ بالقوائم غير المرتبة. القوائم غير المرتبة اسمها an order list، اختصارها UL واسمها UL، ونقفل UL. داخل UL العناصر الموجودة في هذه القائمة نختار لها الوسم LI ونقفل LI. راح اخذ منه نسخة، طبعا لازم باكسلاش، اخذ منه نسخة. عملت له نسخة عن طريق لوحة المفاتيح كنترول وسي، بعد كذا عملت له لصق كنترول وفي. نبدأ مثلا عندنا أول شيء أسجل مثلا القوائم الغير مرتبة، الثانية القوائم المرتبة، والأخير قوائم التفاصيل. لو نحفظ حفظه باسم، خليها على سطح المكتب ونسميها list.htm أو html زي ما تعلمنا سابقا. list.html. نحفظ، نشغلها مع سطح المكتب، هذه هي. نشغل ونشوف كيف حتكون. لاحظوا لاحظوا كيف شكل القوائم الغير مرتبة، أو نسميها القوائم النقطية. عندنا داخل القوائم الغير مرتبة عندنا وسم أو خاصية الستايل، وتاخذ قيمة list داش ستايل داش تايب، نقطتين فوق بعض. طبعا هذه خاصية CSS، وتاخذ القيمة مثلا ديسك. هي قيمة ديسك هي القيمة الافتراضية. لو حفظنا
وسوينا تحديث للصفحة ما راح يكون شيء تغير. طبعا تاخذ الوسم UL ياخذ كذا خاصية أو كذا قيمة اللي هي مثلا سكوير. لو حفظنا ونحدث الصفحة لاحظوا صار شكل مربع. طيب بعد كذا لو رحنا وأخذنا سيركل هتكون دائرية، وإذا اخترنا نون هتكون بدون أي شيء أمامها. لاحظوا بدون أي شيء أمامها. هذه القوائم الغير مرتبة. عندنا القوائم المرتبة اللي هي order list. اللي بحتاج أغيره بدل UL راح أختار OL. طبعا عشان يكون واضح لنا راح أنسخها مرة ثانية، لها نسخ، بعمل لها BR عشان نعمل مسافة. بعد كده راح ألصق الثاني وأغيره بدل UL راح أخليه BL. اوكي كده تصير القائمة مرقمة. وعندنا بدل ستايل راح تكون بس ستايل يساوي علامة تنصيص، وهنا نكتب أول قيمة راح تبدأ فيها الأرقام. مثلا بدينا A كابيتال راح تبدأ كلها A B C وهكذا. كتبنا A سمول راح تكون B سمول. راح كتبنا رقم 1 راح تكون ترتيب من رقم 1. عملت حفظ أسوي تحديث ونشوف. لاحظوا فوق القائمة الغير مرتبة وهنا القائمة زي هنا نسميها مثلا في الوورد التعداد النقطي وهنا التعداد الرقمي. طيب بعد كذا عندنا القائمة اللي هي أو قائمة التفاصيل. قائمة التفاصيل اللي تختلف عن البقية إنها تكون ما حتكون اللي هي OL أو UL. أعطيها BR عشان تكون في فرق بينها، عفوا. وبعد كده طبعا هتكون DL بدون تايب أو بدون خاصية DL. وعندنا داخل اللي هي الديتي العنوان أو description title، وعندنا الDD اللي هو description. طبعا في كلها بخليها DT، بدلها بدل LI DT، وراح انشل داخلها قوائم تكون مثلا راح انشل داخلها DD \DD. اعمل له نسخ ولصق سواء بالكيبورد او الماوس ما في اي اختلاف، واكتب القوائم المرتبة تسمى في برنامج الوورد القائمة النقطية أو القوائم النقطية. القوائم النقطية. ثانية راح أنسخ هذا كامل، نسخ، وأعمل له هنا لصق، وهنا نسميها القوائم الرقمية. وفي الأخير تسمى أيضا القوائم التفصيلية. أحفظ ونحدث الصفحة نشوف إيش اللي صار. لاحظوا في القوائم التفصيلية راح تكون اسم القائمة فوق
وهنا عنوان تفصيلي أو شرح تفصيلي للقائمة الموجودة. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. نلقاكم إن شاء الله في درس قادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.